أزول، السلام عليكم، سلام ورحمة الله. شوف صابرينا جابت لكم أحلى وصفة لطرطة الليمون دون تعب. قعدوا مع الوصفة راح تفهموا. يعني بسم الله ما شاء الله، أصحاب المشاريع اللي يحب يديرها يعني للعرس، يديرها مناسبة، قريب la fin de l'année، قريب رمضان، عليكم وعلى هذه الوصفة. اللي ما يحبش الغسيل تاع المواعين بزاف، يعني مع الوقت راح اليوم هذا الفيديو الاول اللي درت في الكوزينة تاعي، هذا concept جديد، ان شاء الله تدعموني فيه باش ندير لكم وصفات بزاف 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 بزاف، وصفات راح تشوفوها معايا، دعم لا اكثر. عندنا هنا درت شوية تاع la meringue parce que ولادي ما يحبوش بزاف la meringue، وهذه ياكلها اللي مكتوبة له. خليت لكم الفيديو وفرجه ممتعة. نبدا في الوصفة تاعنا. كما قلنا tarte citron سهله، عمليه، حتساعدكم مليح مليح اللي يعني يعجز يدير في les moules كيما انا. Voilà، واش عندنا؟ عندنا la pâte تاعنا. واش هي la tarte citron؟ سهلة خلاص خلاص، هي ثلاث مراحل فقط: la pâte، la crème citron et la meringue. عندنا هنا اذا حبيتوا يعني la pâte تاعكم تخرج لكم مليحه، لازم نجيبوا la margarine هذيك تاع يعني ماشي تاع des boîtes، هذيك اللي تجي هكذا داخل كارطونه هكا. يلا، عندنا هنا باش ما تجيش نديرو 3 مغارف الى 4 تاع السكر، هكذا شوية برك لي، يعني 3 مغارف شوية، قريصه تاع ملح دائما وابدا في الحلويات تاعنا. وانا راح نزيد لها شوية، هذه يعني اختيارية، ماشي لازم نديروها، فهمتوني، اللي هي la touche تاع عسل، وهذا عسل حر. Voilà، واش راح نديرو؟ راح نلمو هاد العجينة تاعنا. نقعد انا نخلط ونرجع لكم دقيقة برك ما بين ما السكر تاعنا يندمجني مع la margarine. وفي هذه المرحلة نزيدو le zeste de citron، راح يعطي لها ذوق مليح مليح لهذاك الصابلي رايح نديرو. Voilà، وهنا نلموها طبعا بالفرينه، voilà، شوية شوية حتى نتحصلوا على عجينه. Voilà، وبيدينا، c'est pas la peine كامل ديروا le pétrin. نديروها لا رقيقه لا خشينه، يعني normal برك. ونرفدو، يعني اذا حبيتو صابلي كبير، الله الله يعمر العين، اللي ياكل حبه يشبع، نديروها هكذا. عندنا تاني هادو صغار نقدروا نديروها بها. Voilà، عندي même un autre moule، هذا هو. Voilà، انا ندير لكم برك، نتوما لكم حرية يعني الاختيار، اللي حبيتو اي moule، يعني هكذا مدور، ovale، واش تحبوا. حنحطهم هنا، راني وجدت سنيوه ما ننساو. وال four تاعنا كيما ملي بديت هاد la vidéo وهو مشعوله، شعلوه ربع ساعة قبل، حاجة مليحة بزاف بزاف. وراني وجدتها، شوفوا كيفاش تكون، ما تكونش خشينه. ونحطوهم هنا كامل. انا نحطوهم ونخليوهم يطيبوا على نار 180 درجه. نكمل هادو كامل ونرجع لكم باش نديرو la crème citron. كما تشوفوا راح نحطوها داخل ال four على درجه 180 درجه ونخليهم يطيبوا تماما. Voilà، رجعنا باش نديرو la crème citron. وشحال نحبها كي تجي هكذاك يعني قارصه، ما تجيش حلوة. واش عندي هنا باش نحيو النكهة مليح مليح تاع القارص؟ واش عندنا؟ مبشور تاع حبه برك تاع ليمون، نحطوها لهنا. Normalement غادي نديروها شي هكذا كي بدينا la pâte نديروها، بصح نتوما ديروها مع la pâte هذيك، فهمتوني؟ يعني ديروا هاد العفسة باش هذاك القارص يطلق لي كامل le goût تاعو. واش راح ندير؟ راح نصفيه. اللهم صل على سيدنا محمد، بسم الله. Voilà، شوفوا كيفاش دوكا la couleur تاع، شوفوا déjà هكذا en vert. عندي هنا كاس تاع قارص، يعني نص كاس تاع ماء، كاس تاع قارص ليمون. Voilà voilà، راكم تشوفوا هنا. واش راح نزيد؟ عندي حندير كاس ناقص، وانتم اللي شفتوا كيفاش حبيتوها حامضه، حبيتوها لا لا، نتوما ولكم الاختيار. راح نديرو 3، on va clarifier 3. سنا نجيبو حاجة هنا مع la meringue تاعنا. واش عندنا؟ عندنا كاس ناقص سكر، كاس ناقص sucre glace، سكر عادي و sucre glace، مع كاس تاع بياض البيض. اللهم صل على سيدنا محمد. بياض البيض، voilà، نديرو له قريصه ملح obligatoire ونطلعوها. وكيف يعني عندها السر كبير la meringue، لازم نطلعوها bien باش نبداو. نطلعوها bien باش نبداو ندخلوا عليها السكر العادي. وهنا راح ن clarifier 4 حبات بيض. البياض حنسحق برك غير الصفار، البياض راح نطلعوه en meringue يا اخي هكذا. هاو الاول، الثاني، هاي الحبة الثالثة. كلشي ديروا نشا. انا حبيت ندير الفرينة باش تخرج لي عقده وتخرج لي la couleur تاعها شابه. مغرفه كبيرة هكذا تاع فرينه نحطوها بالعقل برك. راح نصحح في les vidéos هذه la vidéo الاولى اللي درت لكم على هذه الطريقة. ان شاء الله الايام المقبلة راح نصححوا، وتعرفوني عندي مده كبيرة مازال ما tourn يتش، alors c'est pour ça. شوفوا نخلطوا très très bien ومازال ما نحطهاش على النار. وعلاش؟ حتى نطلعوا يعني la meringue تاعنا. راح نحيو الكاطو داخل ال four، تلقاوهم خلاص une très belle couleur. Voilà, عليها une très très belle couleur. Voilà, نخليهم يبردوا تماما. هنا واش عندي هذيك la pâte اللي قعدت لي، voilà درت لها طارطه الليمون العادية اللي مولفين. هذه طبعا هذيك ولا شفتو ما تقداش بالفرشيطه، بصح هذه عادية جدا. نقبها ونحطوها طيب ثاني في غرضها. Voilà هذه قلنا نحطوها هنا، مازال يعني نحطها قبل، مازال ما نديرهاش باش نديرو نوجد روحي ندير لكم يعني les ingrédients تاع la meringue ونرجعو بعد. هاد العملية واسمها on va serrer les blancs، يعني نطلعوهم ها. ودوكا نبداو ندخلوا عليها على دفعات 4 5 دفعات تاع السكر العادي قبل. هاو السكر glace هنا قدامنا. كيفاش جات قوام déjà تاعها مليح هايل. Voilà ونروحوا على ضربه واحدة، يعني ما نديروش هكذا ونزيدو نرجعو، نروحوا غير هكذا. وهنا sucre glace نديروه دفعه واحدة هكذا، ونضربو غير شوية مع ال batteur تاع robuste، نضربو غير شوية برك سنة بالعقل هكذا باش ما يطيرليش، ونضربوه شوية برك ونحبسوه. Voilà هاي la meringue تاعنا. وهنا la crème citron تاعي راح نطيبها. انا ما نشعلوش النار تكون قوية، اذا قدرتوا تديروها على حمام مائي يكون احسن. هادو de côté وقيلا دوكا خلاص فهمت واش حبيت ندير. هكذا on va la pointer هكذا. وهادو صغار تانيك اللي حاب يدير العراس ولا la fin de l'année هادي هكذا. انا راني نجري بصح نتوما خذوا رايكم، راني راحتكم. Voilà انا نديرو في الاخرى. شوفوا هادو صغار تاني كملح للعراس هكذا les buffets. Voilà خير ما ديرو داخل هادوك les moules. Voilà دوك نرجعوهم هكذا للفرن، وكي يتحمروا من الفوق نرجع لكم. بعد ما نحيناهم في الفرن كيما راكم تشوفوا اللون الشباب بزاف بزاف. حبيتو ديروها عالية ديروا، انا ولادي ما يحبوش بزاف la meringue، c'est pour ça درتها هكذا. La crème citron هكذاك سخونة نحطوها ونعمروا كامل هادو الفراغات. تشوفوا يعني ها ما سحقيتو لا والو. هاي انا la meringue اللي بقات لنا درناها، وهذيك اللي درنا في la pochette نديرو هكذا حاجة كيما ال soutache. شكون يشفع على الجبب تاع ال soutache؟ Voilà خيطت منهم بزاف انا. Voilà هكذا ندخلها ال four تاني باش تتحمر غير من الفوق بركة، parce que تحمرت لي bien comme il faut. الله الله.